بسم الله الرحمن الرحيم. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا واسع يا رزاق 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 رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق
يا واسع يا رزاق رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا واسع يا رزاق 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 رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
يا واسع يا رزاق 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 رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق يا واسع يا رزاق رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا